حدثت هذه القصة في العراق في عام 2010 في منطقة الأعظمية، فقد حدثت جريمة قتل بشعة جدا. ففي أحد الأيام استيقظ أهل الأعظمية على مقتل أم وبناتها الثلاثة، فقد دخل عليهم شخص فجرا وقتل الأم وبناتها الثلاثة، لكنه لم يستطع أن يقتل البنت الرابعة لأنها هربت. بدأ الصراخ والبكاء والناس وأقاربهم والجميع تجمعوا، وكانت البنت التي استطاعت أن تهرب منهارة للغاية وكان اسمها ولاء. قالوا لها: يا ولاء قولي لنا ماذا حدث؟ قالت: لا أدري، هناك شخص دخل علينا الفجر وسمعت الصراخ ورأيت أمي تصرخ ولم أستطع أن أنزل لهم، لكن عندما نزلت من فوق السلم رأيت شخص لديه سكين مليئة بالدماء وكان قد قتل أمها بها، ثم ذهب إلى الغرفة التي فيها إخوتها وقتلهم هم الثلاثة وسرق كل المجوهرات الذهبية التي في البيت. قالوا لها: هل البيت كان فيه ذهب؟ قالت: نعم، فأمي كانت تحتفظ بكيلوات كثيرة من الذهب كانت تجمعه طول عمرها على حسب كلامها، وهذا ذهبها وذهب إخوتي. قالوا لها: وأنت لما لم يقم بقتلك؟ قالت: لأنني كنت في الأعلى. قالوا لها: إذن أين ذهبك؟ قالت: ذهبي عندي. وقد شكوا بالبنت لكنها كانت منهارة لذلك لا يستطيعون اتهامها. قالوا: حسنا، سنرى أثناء التحقيقات. وأحضروا الأدلة الجنائية ورفعوا البصمات وأخذوا الجثث إلى الطب الشرعي، وأصبح التحقيق هنا وهناك، وحاولوا رؤية الكاميرات لكن كان لا يوجد كاميرات. الآن ليس لديهم أي خيط يوصلهم للقاتل إلا شاهد واحد فقط، وهي البنت ولاء. وكانت ولاء عمرها تقريبا 23 سنة. استدعوها مرة ثانية وقالوا لها: منذ متى وأنتم تسكنون في هذه المنطقة؟ قالت: نحن نسكن في حي تونس في الأعظمية منذ ولادتنا، منذ أكثر من 30 إلى 40 سنة، وأمي موجودة وتزوجت فيه حتى أتينا نحن. قالوا لها: أين والدك؟ قالت: والدنا متوفي منذ وقت طويل. قالوا لها: حسنا، هناك سؤال يحيرنا، أنت لماذا لا تبكين ولست متضايقة؟ نرى أن الأمر عادي عندك. قالت: أنا بكيت في الأيام الماضية وانتهى الأمر، ماذا أفعل؟ أمري لله. قالوا: حسنا، أنت الآن أين تسكنين؟ قالت: الآن أسكن عند خالتي. قالوا: لا، هل من المعقول أن القاتل قد دخل البيت والباب لم يكن مكسور ولا شيء؟ فمن المؤكد أنه هناك أحد فتح له الباب. قالت: لا أدري، يمكن أن تكون أمي من فتحت له عندما ترك الباب. قالوا لها: القاتل قد قام بقتل أمك وبعدها أنت رأيتيه يمسك سكين وفيه دماء واتجه إلى غرفة إخوتك، لما لم تحاولي أن تستنجدي بالناس عندما رأيتيه يذهب إلى غرفة إخوتك؟ فكان بإمكانك أن تهربي. قالت: نعم، أنا خفت وصعدت للأعلى واختبأت في غرفتي. قالوا لها: ومتى عرفت أنه خرج من البيت؟ قالت: جلست مختبئة أبكي وخائفة ساعة وساعتين، وبعدما نزلت وجدت إخوتي كلهم مقتولين وكذلك والدتي، وعندما تفقدت البيت وجدت أنه سرق كل المجوهرات الذهبية والمال الموجود في البيت. ثم خرجت إلى الشارع وبدأت أصرخ وجاء الناس والجيران. قالوا لها: لا توجد مشكلة، حسنا، هناك حركة اتصال من خط هاتفكم على أحد الأشخاص، وكان هذا الاتصال قبل الجريمة مباشرة، فقد دخل القاتل الفجر والمكالمة كانت الساعة 4 في الفجر من هذا الشخص الذي اتصل عليكم. قالت: لا أعلم. قالوا لها: لا توجد مشكلة، وذهبوا يحققون ليعرفوا من الشخص الذي استقبلت منه الاتصال. وبالفعل وصلوا لبيت هذا الشخص، وكان شاب عمره 29 سنة وتم إلقاء القبض عليه. وعندما فتشوا بيته وجدوا عنده الذهب والمال، فأحضروه إلى مركز الشرطة وبدأوا يحققون معه. قال لهم: أنا سأقول لكم القصة كاملة، أنا أعرف ولاء
وعلاقتي معها منذ زمن، وكذلك أخوتها وأمها يعرفوني ويعلمون أن لي علاقة مع ولاء، وأنا كنت أقول لهم أنني سأتزوجها. وفي أحد الأيام جاءت ولاء التي هي حاقدة على إخوتها وأمها وقالت لي: ما رأيك أن تدخل وتقتل أمي وإخوتي ونأخذ كل هذا الذهب والبيت كله يكون ملك لنا بعد أن تنتهي وتغلق القضية، وأعيش أنا وأنت في البيت وحدنا ونأخذ هذا الذهب كله؟ قال: قلت لها: هل أنت متأكدة؟ قالت: نعم، وأنا سأرتب لك الموضوع، فعندما ينامون سأفتح لك الباب وأنت تدخل وتقوم بما اتفقنا عليه. وفعلا أتاهم في ذلك اليوم، وفتحت ولاء له الباب وقالت له: ادخل هذه الغرفة فأمي موجودة فيها. فذهب بالفعل وقتلها. قالوا له: حسنا، وبعد ذلك ماذا فعلت؟ قال: قلت لها: لا أستطيع أن أقتل أخوتك الثلاثة، فمن الممكن أن تهرب واحدة. قالت لي: أنا معك. وبالفعل ذهبت الخائنة ولاء ودخلت معه غرفة إخوتها، ومباشرة ذهبت ولاء إلى أول أخت لها وقتلتها وهي نائمة، وقام هو بقتل إخوتها الاثنتين الآخرين، وبذلك قضوا على العائلة كاملة وجمعوا المال والذهب وأعطته له وقالت له: احتفظ به عندك. وبعدها خرجت هذه الحرباية للشارع تصرخ وكأنها لم تفعل شيء. تمت إحالتهم للمحكمة التي أصدرت الحكم عليها وعلى صديقها بالإعدام. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.